صباح الخير شباب. طبعا مشادات كلامية بين تشافي ولابورتا رئيس نادي برشلونة، والسبب انه تشافي قال انه نادي برشلونة يمر بأزمة مالية. طبعا اكيد يمر بأزمة مالية. هسه صارت بيناتهم مشادات كلامية، انه تشافي قال انا راح استمر حتى موسم 2025، هسه يقول له لا انا راح اقيلك. والله انا كان همي الوحيد انه من الاول يقيل تشافي، بس طلع يعني السبب الرئيسي الفشل النادي هو رئيس النادي، واهم مطلب هو اقالة رئيس النادي. لا صفقات بيها خير، لا مدربين بيهم خير، لا لاعبين على مستوى عالي جاي يجيبهم. ليش؟ كل هم المال. يمتى ما حكى النادي يمر بأزمة مالية، ادري وين جاي تودون فلوس المشجعين اللي جاي تحضر، وين جاي تروح فلوس البطولات. يعني ترى الوصيف هم له، المركز الثاني هم له، غير بطولات هم حصلتوا، وين راحت الفلوس يا اخي؟